السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم يا سامع الأصوات ويا راحم العبرات ويا دافع البليات يا مجيب الدعوات يا من قلت دعوني أستجب لكم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، واغفر لنا ذنبنا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا قديم الإحسان، يا حنان يا منان، جد علينا يا رب يا رحمن، جد علينا قبول صيامنا وقبول دعائنا وقبول ابتهالنا. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، ومن كل بلاء عافية. اللهم إنا قد أحسنا ظننا فيك، فلا تخيب رجاءنا يا أكرم الأكرمين. سبحان الله عدد ما خلق في السماء، سبحان الله عدد ما خلق في الأرض، سبحان الله عدد ما خلق بينهما، سبحان الله عدد ما خلق وعدد ما هو خالق، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. سبحانك يا أقوى الأقوياء، ويا أغنى الأغنياء، ويا أحكم الحكماء، ويا أعز الأعزاء، ويا أكبر الكبراء، ويا ألطف اللطفاء. سبحانك يا عليم يا سميع، يا حكيم يا بديع، من كان في حرزك وكنفك لا يضيع، تفهم قول الرضيع وتبهر قول الضليع، وتعلم سر الجميع، وتخلق الصيف والربيع، وتنبت الكلى المريع، وتشتري بالجنة الأنفس لمن يبيع. سبحانك يا من ترفع إليه الحاجات والشكوى، ويعلم السر وأخفى، ويسمع الجهر والنجوى، يا من يكشف الضر والبلوى، ويغفر الذنب العظيم، يا من خوفت ناره مضجع القائمين، وشوقت جنات. سبحان الله عدد ما خلق في السماء، سبحان الله عدد ما خلق في الأرض، سبحان الله عدد ما خلق بينهما، سبحان الله عدد ما خلق وعدد ما هو خالق، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم.
سبحانك يا أقوى الأقوياء ويا أغنى الأغنياء ويا أحكم الحكماء ويا أعز الأعزاء ويا أكبر الكبراء ويا ألطف اللطفاء سبحانك يا عليم يا سميع يا حكيم يا بديع من كان في حرزك وكنفك لا يضيع تفهم قول الرضيع وتبهر قول الضليع وتعلم سر الجميع وتخلق الصيف والربيع وتنبت الكلى المريع وتشتري بالجنة الأنفس لمن يبيع سبحانك يا من ترفع إليه الحاجات والشكوى ويعلم السر وأخفى ويسمع الجهر والنجوى يا من يكشف الضر والبلوى ويغفر الذنب العظيم يا من خوفت ناره مضجع القائمين وشوقت جناته صبر اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم يا سامع الأصوات ويا راحم العبرات ويا دافع البليات يا مجيب الدعوات يا من قلت دعوني أستجب لكم اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله واغفر لنا ذنبنا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم يا قديم الإحسان يا حنان يا منان جد علينا يا رب يا رحمن جد علينا قبول صيامنا وقبول دعائنا وقبول ابتهالنا اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل بلاء عافية اللهم إنا قد أحسنا ظننا فيك فلا تخيب رجاءنا يا أكرم الأكرمين سبحان الله عدد ما خلق في السماء سبحان الله عدد ما خلق في الأرض سبحان الله عدد ما خلق بينهما سبحان الله عدد ما خلق وعدد ما هو خالق سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم سبحانك يا أقوى الأقوياء ويا أغنى الأغنياء ويا أحكم الحكماء ويا أعز الأعزاء ويا أكبر الكبراء ويا ألطف اللطفاء سبحانك يا عليم يا سميع يا حكيم يا بديع من كان في حرزك وكنفك لا يضيع تفهم قول الرضيع
الرضيع وتبهر قول الضليع وتعلم سر الجميع وتخلق الصيف والربيع وتنبت الكلى المريع وتشتري بالجنة الأنفس لمن يبيع سبحانك يا من ترفع إليه الحاجات والشكوى ويعلم السر وأخفى ويسمع الجهر والنجوى يا من يكشف الضر والبلوى ويغفر الذنب العظيم يا من خوفت ناره مضجع القائمين.